الجزائر من أكبر مستورد للأسلحة قاريا إلى أول مصدر للعتاد والإنتاج الصناعي العسكري نحو القارة السمراء، مع إعلان عزمها الشروع في أولى المبادرات التصديرية اعتبارا من السنة المقبلة. الخطوة الجزائرية تأتي تتويجا لمسار طويل لاستراتيجية وزارة الدفاع الوطنية التي شرعت منذ سنوات في أضخم خطة استثمارية لاستحداث قاعدة صناعية في مجال إنتاج العتاد العسكري محليا، بغية تحقيق الاكتفاء الذاتي من الأسلحة والعتاد وتقليص النفقات الدفاعية من جهة، والتحول إلى بلد مصدر للسلاح من جهة أخرى. توجه ينتظر أن يتعزز بتجاوز عقبات التوجه الجزائري نحو الأسواق الإفريقية. استراتيجية استندت على حزمة من المشاريع الضخمة نفذت بصيغة الشراكة، كانت بدايتها إطلاق مصنع مشترك بين الجزائر وألمانيا لصناعة الأجهزة الإلكترونية في 2013. وفي ذات السنة كشفت وزارة الدفاع الوطني عن مشاريع لإنتاج سيارات ثقيلة رباعية الدفع عبر الشراكة الجزائرية الإماراتية لإنتاج السيارات العسكرية ذات الدفع الرباعي، بتوجيه 25% من الإنتاج إلى التصدير لدول إفريقية، إلى جانب شروع مصنع خنشلة في عام 2014 بإنتاج العربات المصفحة. وفي أوت 2016 كشف بيان لوزارة الدفاع عن اتفاق إنشاء شركة جزائرية إيطالية تعنى بإنتاج الطائرة المروحية الخفيفة والمتوسطة متعددة الاستخدامات، منها الموجهة لنقل الأفراد والشحن والإخلاء الصحي والكشف والمراقبة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة